يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية حب لجميع المشاهدين. طبعا انا اليوم ب loft الاخ العزيز كمال الحمراني، وفتحنا هذا ال loft مالته. اللهم ربي يوفقك يا ربي اخ كمال، ويا ربي يدعي لك الرزق الحلال. طبعا فتح loft جديد، loft للانتاج، وهذا ال loft حصرا فقط بس حمامي، حمام اخوكم احمد ابو شعر، بنات الحمام السوبرات، حصرا فقط بنات السوبرات على مستوى العراق وعلى مستوى الدمج. اخذ اكثر مما يقارب اكثر من 10 قطع، وطبعا هو دا ياخذ من عندي على مدى تقريبا 3 اشهر، 4 اشهر قاعد ياخذ من عندي، وكملت الحجز مالته انا اليوم. وانتم مثل ما تعرفون انا منزل منشور قايل اي حمام ما عندي البيع بسبب الحجز، وهذا احد الحجوزات مثل ما اخونا الغالي ابو سجاد دا يصورها، كان حاجز واخذ الحجز مالته. واليوم فتحنا loft الاخ العزيز كمال الحمراني، اللهم ربي يوفقك. وشرح بسيط عن بنات الابطال وعن الحمام اللي يمتلكه حاليا. هذا الطير الاول ما شاء الله، هذا ابن الكاسح على الابوة ما شاء الله، اللهم ربي يوفقك وتشوف به كل الخير. هذا تك فحل، وهسه راح نشرح عن الشهادة مالته. هذا تك الفحل، هاي تك الطيرة، وهاي الطيرة ايضا بس هي شوي وقحه ما شاء الله. هاي الطيرة اللي هي بنت التوماهوك على رحمه، بنت التوماهوك على رحمه. هاي الطيرة لابسه حجلين مثل ما راد. هسه راح نشرح عن الزوج الاول. هذه الطيرة اللي هي 03، ابوها التوماهوك الغني عن التعريف، اللي هو اول super ace على دمج الرصافه باول 4 سباقات واول 3 سباقات واول 5 سباقات. طبعا انباع وطلع من السباقات ما كملها. طير اخونا الغالي نوار الشمري. على الطيرة رحمه اللي هي ثاني super ace على دمج الرصافه بالسباقات النهائية، نسبه ال coefficient مالتها 0.46، وعن نادي نسبه ال coefficient 1.3. اعتقد الطيرة الوحيدة بالعراق نسبه ال coefficient مالتها من 4 سباقات 1.3. طبعا عندها 3 مرات اول، والتوماهوك هو غني عن التعريف، والطيره رحمه اللي هي غنية عن التعريف. نجي على الفحل، طبعا الفحل اللي هو ابن الكاسح مباشر، الطير الغني عن التعريف اللي هو اول super ace على دمج الكرخ على مدى 3 سنوات، ما حد قدر يكسر ال coefficient مالته ما شاء الله، واول super ace بالقصيره بالمتوسطه، واول super ace على الدمج بالقصيره على دمج الكرخ. انطبق على الطيرة اللي هي ثاني super ace على دمج الفرات الاوسط، الطيرة اللي محصله اول على 13,000، فاصلة عن الطير الثاني 10 دقائق الى 9 دقائق.